السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طلاب الصف السادس، أهلا وسهلا بكم أبطال في فيديو جديد. النهاردة هنحل مع بعض صفحة 101 و102 من كتاب المعاصر إنجليزي الصف السادس. نقول بسم الله. ما تنسوش يا أبطال تدعمونا بلايك وشير واشتراك في القناة عشان يوصلكم كل جديد يا شباب. يلا بينا. السؤال الأولاني بيقول لك listen and write true or false، يعني استمع، ده نص استماع. بيقول لك استمع واكتب صح وخطأ. وادي الحيتان is in the صحراء. ديزر بيكون في صحراء، في الصحراء، هتقول له false خطأ. وادي الحيتان is called the valley of the wolves. بيقول لك هنا وادي الحيتان بيسمى بوادي وادي الحيتان، هتقول له true صح. طيب million of years، ملايين من السنين، منذ ملايين من السنين. ago the areas this area، هذه المنطقة was covered by huge tree، كانت مغطاة بأشجار عالية، تقول له false. archaeologists اللي هم علماء الآثار have discovered hundreds of fossils، اكتشفوا مئات من الحفريات of ancient walls، لحيتان حفري، طبعا لحيتان قديمة in وادي الحيتان، هتقول له true صح. في اللي choose the correct answer رقم 1 have you ever seen a falls، هل انت شفت من قبل حفريات؟ طبعا have بتاخد التصريف الثالث. رقم 2 هتقول له wolves اللي هي الحيتان are the largest sea animal، بتكون حيوانات ضخمة living in the ocean، كانت بتعيش في المحيط. رقم 3 the treasure الكنز was hiding، كان مخبأ under the sand تحت الرمال. رقم 4 she hasn't done her homework yet، هي لم تعمل الواجب بتاعها على الإطلاق. To read the text and answer the question. وادي الحيتان is one of the most amazing natural places in Egypt، وادي الحيتان ده بيكون واحدة من أفضل الأماكن الطبيعية المذهلة في مصر. It's located in western desert، بيقع في الصحراء near فيوم، بالقرب من الفيوم. The name means، الاسم بتاعه وادي of the wolves، يعني وادي الحيتان. million of years ago، منذ ملايين السنين. this area، هذه المنطقة was covered by a very big ocean، كانت مغطاة طبعا many large animal، بالعديد من الحيوانات طبعا الضخمة including ancient wolves، طبعا بتشمل الحيتان القديمة. lived there، كانت بتعيش هناك when the sea dripped up، لما البحر جف. their bodies، هذه الأجسام turned into fossils، تحولت لحفريات. today اليوم scientists العلماء and visitors والزوار can see these fossils، ممكن ان هم يشاهدوا هذه الحفريات in the sand، في الرمال of وادي الحيتان. وادي الحيتان هيلب ساينتستس، بيساعد العلماء understand انهم يفهموا how animals، كيف الحيوانات changed over the time، تغيرت عبر الوقت. It also World Heritage Site because، لأن طبعا ده بيعد موقع تاريخي، لأنه it teaches people، بيعلم الناس about Earth's history، عن تاريخ الأرض. many tourists، العديد أو المزيد من الزوار والسائحين visit this wonderful valley every year، بيزوروا هذا طبعا الوادي كل سنة. they enjoy walking along the desert trails and looking at the wolf skulls، هم بيستمتعوا بالمشي في الصحراء and looking at the wolf، وبيستمتعوا طبعا بالنظر للهياكل الحيتان. وادي الحيتان is not just a place to see fossils، مش مجرد مكان ان انت تشوف فيه حفريات. it is a symbol of Egypt rich natural، ده رمز لتاريخ مصر الغني and scientific heritage، وكمان التاريخ العلمي. choose the correct answer رقم 1 when the sea dried up، لما البحر جف. at وادي الحيتان walls، بضس الأجسام بتاعت الحيتان turned into fossils، اتحولت لحفريات. the underlined word wonderful، كلمة wonderful رائع means بتعني طبعا هتقول له remarkable، يعني رائع. دي كده صفحة 101. يلا بينا على صفحة 102. ما تنسوش يا أبطال اللايك والشير والاشتراك في القناة عشان يوصل لكم كل جديد. answers the following question، جاوب على الأسئلة. What is the main idea of the text، الفكرة الرئيسية للنص بتتكلم عن ايه؟ هتقول له وادي الحيتان. why is وادي الحيتان important for scientists، ليه وادي الحيتان مهم للعلماء؟ وهاو دو tourists enjoy visiting وادي الحيتان، وازاي الزوار والسياح بيستمتعوا بوادي الحيتان؟ يلا بينا نشوف مع بعض السؤال الرابع والخامس في الفقرة. أول حاجة السؤال الرابع هتقول له وادي الحيتان هيلب الساينتست، بيساعد العلماء understand how animal، في فهم كيف الحيوانات changed over the time، اتغيرت عبر الوقت. دي كده إجابة السؤال الرابع.
السؤال الخامس بيقول لك ازاي الزوار بيستمتعوا بوادي الحيتان. هتقول له زي enjoy walking along the desert، هم بيستمتعوا بالمشي بطول الصحراء. and looking at walls skeleton، هم كمان بيستمتعوا بالنظر لهياكل الحيتان. دي كده السؤال الخامس. يلا بينا على باقي الأسئلة. السؤال الرابع بيقول لك read and write the correct from the word between practice. اقرأ وصحح الكلمة اللي بين الأقواس. many tourists، المزيد من الزوار أو العديد من الزوار. هتقول له have visited وادي الحيتان، يعني بيزوروا وادي الحيتان. Egypt، مصر has protected the area. طبعا مصر بتحمي هذه المنطقة. where وادي الحيتان located carefully، حيث وادي الحيتان طبعا بيقع بعناية. طيب في الترتيب هتقول له have you ever seen a fossils، هل انت شفت من قبل حفريات؟ رقم 2 هتقول له وادي الحيتان is بيكون، هتقول له a symbol of، بيكون رمز ل rich history، التاريخ الغني. في البنك علامات الترقيم هتحط الاتش هنا كابيتال وتحط كويتشن مارك عشان ده سؤال. وطبعا في الامتحان بتكتب الجمله عادي جدا، بس الحاجه اللي انت هتكتب عليها الحروف كابيتال وعلامات الترقيم تحط تحتها خط عشان توضح بس للمصحح. طبعا في السؤال الثاني وهتحط الدبليو كابيتال وتحط نقطه في نهايه الجمله. هنا بيقول لك اكتب باراجراف عن وادي الحيتان واستخدم كلمه فاصل حفريات وتريلز. تعالوا نشوف مع بعض هنكتب الباراجراف ازاي. الباراجراف اهو يا شباب. وادي الحيتان، وادي الحيتان is a magical place، بيكون مكان سحري in western desert، في الصحراء. where archaeologists، حيث علماء الآثار have discovered hundreds of fossils of ancient walls، يعني حيث علماء الآثار اكتشفوا مئات من الحفريات القديمة للحيتان. This skeleton، هذه الحفريات show details، بتظهر التفاصيل that explain، اللي بتشرح لنا how walls، ازاي الحيتان دي changed from land، اتغيرت عبر الأرض. طبعا animals، الحيوانات into powerful ocean creatures because of its scientific، لأن العلماء أو العلم and historical، والتاريخ importance، بيكون مهم. وادي الحيتان is now، بيكون الآن world heritage site، بيكون طبعا موقع تراث عالمي. desert trails rich natural history، مليئة بالتاريخ الطبيعي الغني and preserved fossils، وطبعا بيتم حماية الحفريات دي make the site، بتخلي الموقع a true symbol، بيكون رمز حقيقي of Egypt treasures، طبعا لكنوز مصر. وبكده احنا وصلنا لنهاية الفيديو. ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير واشتراك في القناة. بالتوفيق والنجاح ليكم يا رب يا حبايبي، مع السلامة.